واش انت كرئيس اب روحي للفريق دائما هذا الشيء ما نقولوش، كنخبيه، راه غيولي عندك تشويش، راه غيولي عندك تشويش وغيولي عندك ضرر وغيولي عندك مرض وغيولي عندك بزاف ديالك في البيت ديالك. هذا الشيء علاش كيفاش مرض؟ وانا كنقول لك اصاحبي دابا كنهضر معاك. تحفيز مرض. هو التحفيز بيني وبينك، هذا الشيطان. التحفيز بيني وبينك وتجمع اللمة بيني وبينك، ومن بعد ملي تسالي وداك الشيء عاد فاش نجي ندخل فيك. علاش بغيتو يكتم على قلبو داك الشيء اللي خصو يقولو؟ لا صاحبي، داك الشيء اللي وقع قالوا بعفويه. علاش ما نقولوش؟ علاش؟ لا صاحبي، خلي بن عبيد، انا ما كنهضرش غير على بن عبيد وحده، راه ال vestiaire راه فيه 30 لاعب، هذوك 30 لاعب راه انا هو الاب الروحي ديالهم. وانا واخا اللي قلت لك في العوض ما غادي نقول هذيك انا دخلت فيه وانا قلت ليه، ومن بعد ملي دخلت فيه راه مشى وقال لهم bien joué الدراري، لا خاصنا نلعبوا لا خاصنا نلعبوا. بدل لي الطريقة ال discours الاول. مزيانه. ال discours هذاك الشيء اللي يقول خاصو يقول هو قال هذاك الشيء، ولكن ملي نخرج نقول حاجة مختلفة، نقول هذاك راه ولدي وهذاك الشيء اللي طرا بيني وبينه. كي واقعه حقيقية صاحبي، وتسمع الحقيقة اللي يزور في الهضرة. وتسمعني يا صاحبي، وحماية راه كنحمي فرقتي، قال لها كنزور الهضرة، راه انت خاصك تحمي فرقتك. اي رئيس نادي ما كيتقالش هذاك الشيء ديال ال vestiaire. الله يخليك.